كيكة بيتوتية بسيطة، تعالوا نشوف طريقتها مع بعض. أول خطوة نشغل الفرن من تحت على درجة 180. راح نجهز الكيك ماركة تركية نفس بيتي فور، وعندنا روبن هود نفس المقادير، بس هني راح يستخدمون بدال الماي راح نستخدم الحليب والزبدة بدال الزيت، ويجي معاه سكر إذا حد يحب تحلية زيادة. نفس طريقة كيك الجاهز عندنا بالكويت. ما راح نحلي سكر زيادة، راح نحط بالكريمة الحليب بكوب المقياس على درجة 100 ملي. هذا بعد حليب تركي، واحد كافي. عندنا 3 بيضات، الزبدة عندنا زبدة تركية، راح ناخذ 100 ملي بس. راح يجي بنفس الكيس مقادير، راح نستخدم 100. هذا راح يكون مقدار الزبدة. ويفضل انك تذوبينه بالميكروويف على درجة حرارة الغرفة، نذوبه 30 ثانية بس. راح يكون بهالشكل دافي. نجيب المضرب خمس دقايق، تبدين الماكينة لين تحسين العجينة متماسكة بهذا القوام المطلوب. ندهن الصينية بالزبدة بس كافي الجوانب، دهنوه من داخل مدل، لا تخلون مكان لا تمرون عليه الفرشة. بعدها نجيب الطحين، اللي عنده ورق الزبدة يستخدمه ورق الزبدة يوفر على نفسه. هالطريقة وايد حلوة عشان نوزع الطحين عدل، ما يتراكم بالكيكة، نقدر نتحكم فيها. والزايد من الطحين نرجع الكيس. اللي عنده ورق الزبدة ما يحتاج هاللوية، تحطين ورق الزبدة وخلاص. نوزع الكيك بالتساوي، مو شرط تحطين كامل، يعني يمكن الصحن عندك صغير، احنا حجم الكيكة نبيها نتحكم فيه. على 35 دقيقة بالفرن. الخطوة الثالثة راح نسوي كريمة، راح تكون الطبقة الثانية للكيكة. نجيب الحليب تقريبا كوب واحد كافي. كريم شانتيه بالكويت عندنا دريم ويب نفس الشيء، ظرفين كافي. عشان نخلطهم وبعدين نحط باقي المقادير. هذا القوام المطلوب. بعدين نحط
الجيمر التركي عندنا بالكويت قشطة، البوك او مراعي او KDD. هني عندهم هذا الجيمر، بس انا افتح لكم وطعمه مو نفس جيمر بالكويت، لا طعمه راح يطلع لك نفس زبدة، بس يعطي قوام كريمي حق كريم حلو يعني. طبعا اذا حصلتوا كريمة كويتي احسن. نحط علبتين من هذول، طبعا بنفس المقادير بمكونات كويتية اللي عندنا KDD، عندك دريم ويب، كله بنفس المقادير نقدر نسويه. البينار اذا متوفر عندك KDD، لا كيري، جبنة كيري تحطين 8 حبات، بس يفضل KDD. حطينا الحين علبتين من بينار وعلبتين من جيمر، وكريم كراميل بعد هذه ماركة تركية، يطلع لك نفسه ظرف واحد. عندكم هذا السكر عشان تعطيكم لون كوفي حلو. هو الكريم شانتيه فيه سكر زيادة عكس دريم ويب. إذا تستخدمون كريم شانتيه لا تضيفون السكر. إذا ما عندكم كريم شانتيه دريم ويب، سكر الكيكة تقدرون تضيفون له يعطي حلاوة. كذي تكون الكريمة جاهزة، ونحطها بالثلاجة لين الكيكة تنطبخ. الخطوة الرابعة راح نذوب الشوكليت بالحمام المائي. خلي الصحن. انا افضل كيك شوكليت دارك عشان يعطي قوام حلو حق الكيكة وما يكون حالي حيل. تقدرون تستخدمون جلاكسي، تقدرون تستخدمون عندنا بعد نوتيلا، بس كطعم كاكاو دارك احسن وافضل. ما راح ياخذ الوقت، يذوب بسرعة. وتقدرون تذوبونه بالميكروويف بدون الحمام المائي على درجة دقيقتين أو دقيقة ونص حسب ذوقكم. فأنا أفضل الحمام المائي. هذا القوام المطلوب، ما مذوبة أكثر من هذا. بعد ما نطلع من الفرن نحركه شوية عشان نتأكد الجوانب مو متلزقة. نخليه يرتاح 10 دقايق. بسم الله. نخليه يبرد تماما، بعدها نحط كريم. بعد ما خليناه يبرد نجيب هالسكينة، تخلونه يبرد 10 دقايق ربع ساعة يعني على راحتكم. واذا ما عندكم هالسكينة تقدرون تستخدمون اي سكين كبير متوفر عندكم. نحاول ما يكسر الكيكة. بسم الله. نجيب الشوكولاتة اللي ذوبناه بنفس الكريمة، راح نحط تقريبا 5 ملاعق. نحركه عدل
تقدرون تخفون الكريمة إذا تبون طعم الشوكولاتة يكون أكثر. هذا هو مطلوب. راح يكون نفس كريمة محل حلويات، كيكات جاهزة. آخر مرحلة بعد ما قطعنا كيك بالنص نحط الكريمة نوزعه، مو شرط يعني يكون بالتساوي، يعني كل ما زاد الكريمة كل ما كان طعمه أحلى. نجيب قطعة ثانية. بسم الله. بعد نحاول نغطي بالكريمة. داخل نوزع عدل. نجيب شوكولات. آخر خطوة راح نجيب شوكولات جاهزة حق حلويات. طريقة التزيين الثانية، تجيبون الكيكة تفككونها، تقدرون تفككون أنعم من هذا أو نفس الشيء اختياري. حالات يكون قطعة كبيرة شوية عشان يعطي طعم. تجيبون الكريم نفس الحركة. تجيبون الشوكولات تقدرون تكتبون كتابة إذا تبون حابين تكتبون. عندكم عود الأسنان بس نخليه ليلة كاملة بالثلاجة قبل التقطيع وقبل التقديم. أتمنى تجربون هالطريقة البسيطة، وأتمنى بعد تشاركوني بصور تطبيقاتكم للكيك هذه على مواقع التواصل موجودة تحت صندوق الوصف، وتدزون له صور تطبيقاتكم. راح نقطع الكيكة مع بعض قدامكم عشان تشوفون. بسم الله. صايرة كذي. الطريقة كاملة مكتوبة تحت صندوق الوصف. هذا طبقنا الحلو اليوم. لا تنسون لايك وشير واشتراك بقناتنا، وعلى عيونكم وعلينا بألف عافية.